هذه نعمة الحمد لله يعني، وشعور ما ينوصف الحمد لله. خلهم يسموني حسين ثار الله، حسين ثار الله، أبا عبد الله، حسين ثار الله، حسين ثار الله. شعور خدمة الإمام الحسين شعور ما ينوصف. من المهد عاهدت الله بعهد أجري لك العين، من صغر بخدمتك أتأمل رحمتك تقبلني يا حسين. خدمة الإمام الحسين ما في زيها، خدمة الإمام الحسين ما في زيها. يا حسين يا حسين من المهد عاهدت الله بعهد أجري لك العين، من صغر بخدمتك أتأمل رحمتك تقبلني يا حسين، أظل عبدك. الخدمة ما لها لا تفسير ولا شيء، حاجة لا توصف يعني. الحمد لله رب العالمين، شرف لنا خدمة الإمام الحسين. الحسين كله خير، ما في أحسن من هذه الخدمة في حياتي كلها. السعيد اللي يجي يخدم في هذه الأماكن. أتمنى كل الشباب إن شاء الله يشاركونا إن شاء الله، يا ريت إن شاء الله إلى أحسن من هذا الشيء بعد إن شاء الله. التنظيم إن شاء الله السنة الجاية والله يجمعنا وياكم يا الإمام الحسين. ما تخاف أنت واقف هنا يجي واحد؟ أنا الصراحة أتمنى الشهادة. الله يبلغنا إن شاء الله السنة وكل سنة، هذا الله لا يقطعنا إن شاء الله. حسين ثار الله، حسين ثار الله، أبا عبد الله، حسين ثار الله، حسين ثار الله. كل عمري انذر لحسين ومنبره وهاي الكرامة والحايز هالفخر. I'm so thrilled, so happy, so grateful seeing this big festival concluded peacefully without any problems. Alhamdulillah, we see high attendance by young guys from Qatif despite of the danger surrounding them. They challenge the danger, and this is not surprise because they learned this from Imam Hussein. المصور الفوتوغرافي يمتلك عنده رسالة زي أي شخص ثاني. المنبر الشيخ يصعد المنبر ويذكر الرسالة الحسينية يعني، في نفس الطريقة المصور ينقل رسالة، نفس الكلام التشكيلي برضه ينقل رسالة، فكل شخص عليه واجب وجميعنا خدام للحسين. أنا خدمة الإمام الحسين شرف عظيم إلينا، وإن شاء الله إحنا كل سنة احنا نخدم. كل شيء فينا عاشوراء. علمنا من آبائنا هذه الخدمة الشريفة، والله يعودنا وانتم بخير واحنا بخير. حسين ثار الله، حسين ثار الله، أبا عبد الله، حسين ثار الله، حسين ثار الله.